السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من Clash Retro DZ. معكم وليد كلاش. الحلقة تاع اليوم راح تكون spéciale parce que هي الحلقة الاولى تاع رمضان، حبينا نظهروا فيها. تبعونا، اليوم راح نديرو top jeux نقدروا نلعبوهم ولا نعقبوا بهم الوقت في رمضان. مالا تبعونا من ورا l'intro، رانا نوليو لكم. 96. Dunk shot. Bien sûr، رمضان normalement واحد ي profiter يصلي فيه، كاش ما يدير فيها الدعاء، كاش ما يقرا القران، كاش ما يختم به مرة ولا ثلاثه. هذه gamer نديرو هاد الحاجه، بصح نسيو نلعبو زادا. Bon، في رمضان il faut pas شغل نتنرفاو، نسيو حاجة اللي باغينا نشري صنع اذا تكون quelques jeux تقدر تريلاكسي بهم ولا تقدر تعقب بهم الوقت، ما تولهليش. باش تبعونا دوك راح نديرو ال liste تاعنا، نشوفو les jeux اللي معولين نديروهم نعقبو بهم رمضان. نبداو ب la série تاع Call of Duty، تقدر تبداها من الاولى وروح. انا واحد من الناس نلعب عندك، نلعب مع صاحبي multijoueur Call of Duty 2. عندنا Modern Warfare 2، des fois نلعبو زاد في ال Xbox بال écran CND، لعبو contre بعض. ولا même قلت لكم ما تقدر تلعبها multijoueur Call of Duty، ولا تحب تلعبها mode histoire زادا، l'histoire تاعها تقدر تنسيك normal، تقدر تلعبها 6 سوايع 7 سوايع بلا ما توله الوقت تما. ومع تعرف نظيفة surtout مع رمضان، قادر تعقب بها رمضان بلا ما تولى خلال الوقت كيفاش يعدي عليك. واذا حاب تلعبها multijoueur كاين multijoueur، soit تلعبها في ال GameRanger logiciel، ولا عندك كيما Call of Duty 2 تقدر تلعبها direct، ولا عندك Call of Duty زادا mobile. Bien sûr، Call of Duty ملي بدات حتى روح ال partie الاخر قاعدة شغل كمحافظه على الواحد تاعها. ننصحكم بها تعقبوا بها رمضان، jeu باهيه وعندك شغل تعقب بها الوقت وحاجه نظيفة. Bien sûr، نقولوا هذا هو اللي كان عندنا الاختيار الاول تاعنا. Bien sûr، ما درتش اختيارات حسب ال top وروح، درت برك اختيارات. ومن بين les jeux تعقب بهم الوقت عندك les jeux stratégiques. من بين les jeux stratégiques عندك Seigneur des Anneaux، فيها trois parties، كاين 1 و 2 و 2 عندها DLC extension، نعيطوا لهم الحمراء الخضراء والزرقاء. الزرقاء هي ال extension اللي تسمى Seigneur des Anneaux la guerre du milieu. عندك ال 1 و 2، 3 عندك extension تاع le roi des ténèbres، تقدر تلعبها mission وتقدر même تلعبها multijoueur، تقدر تحط contre الناس ولا même تلعب contre la machine، تخير les ennemis تاعك وتلعب contre هم. Bien sûr، رايحة في l'histoire تاع le Seigneur des Anneaux، même تحس روحك راك داخل في الفيلم. كيف كيف بعد تعقب بها وقت مليح و jeu باهيه بزاف. وهذا من وراها بعد كيف كيف روح jeu stratégie، عندك la série تاع Red Alert. Bon، كاين بزاف les parties في Red Alert. انا ننصح من Red Alert 2، فيها تقدر تلعبها mission، فيها deux camps، فيها camp تاع المنجل كيما نعيطوا لهم حنا، تاع المنجل تاع الاتحاد السوفيتي، le camp تاع النسر تاع الحلف الاطلسي اللي اسمه. عندك ال mission تاعها، وعندك même تقدر تلعبها multijoueur contre الناس، ولا même تحب تحط la machine تلعب contre ها. وكاين ال DLC تاعها، بكري كانوا ال DLC يخرجوا partie directe. عندك ال DLC تاعها Yuri Revenge، هادو يوري كانوا مع الاتحاد السوفيتي، من بعد خرجوا داروا جيش تاعهم وداروا انقلاب. Jeu باهيه بعد فيها ال mission تاعها ملاح. ومن بعد عندك Red Alert، مع الوقت كي تطورت ولات في ال trois D قلبوها Command Conquer Generals. Generals كيما حنا عندنا بعد فيها بزاف les parties، فيها ال V 1 V 2 V 6 V 5، الزرقاء الحمراء الخضراء، parce que كي تشوفها ال même principe تاع Red Alert لكن en 3D. Bien sûr، ما قعدتش كيما Red Alert شغل وين تخدم Red Alert تخدم فيها بزاف جيوش، Command Conquer كنت تقدر تخدم 20 char ولا راك bien، فيها شوية tactique. Bon، mode فيها mode histoire، بصح mode histoire تاع Red Alert 2 خير، surtout Red Alert فيها في cinématique وكلش. باش ننصحكم Red Alert 3 ما تلعبوهاش في رمضان. عندك Generals Command Conquer Zero Hour، كاين des parties خلاف Command Conquer Generals 2 3، ننصحكم بال un، فيها بزاف les versions، كل version فيها حوايج زايدين. Jeu stratégique يخليك تمخمخ شوية وتعقب وقت بلا ما توله. هادو في حدود كيما نقولوا عطيتكم شوية استراتيجي، ما باش نعطيكم les jeux تاع استراتيجي كامل. كون تدخل شويه في l'arcade، عندك Plants vs Zombies اللي فيها بزاف les parties وخرجت partout، تقدر تلعبها عندك في ال PC، كاين même في les consoles، عندك في les consoles زاده portables، عندك في la Nintendo DS، عندك في la PSP، PS Vita، و même في التليفون، خرجت même في ال portable. عندك في ال portable كاين ال un Plants vs Zombies ال un وكاين même ال deux. Jeu كيف كيف بعد، كيما يقولوا كازوال، لا jeu باهي تعقب به الوقت، فيه القصرة، شغل jeu ما يقلقكش. وين ما انا surtout في رمضان ما نلاحظش على حاجة اللي تقلقني وتنرفيني، لا على حاجة اللي نعقب به الوقت ونضحك. كما قلت لكم، عندك في التليفون ال un وال deux. ال deux تقدر تقول presque infini، كل مرة يخرجوا فيها les stages، تسمى اللي تقدر تفضل رمضان تاع ما نصفتيش فيها. ننصح بها Plants vs Zombies، فيها les missions تاعها différentes وفيها القصرة والضحك bien sûr مع l'animation تاعها. Plants vs Zombies من les titres اللي ننصح بهم في هذا رمضان، تعقب بها الوقت. Bien sûr كان قلت كمل les parties، كانت Plants vs Zombies 3 ما جربتهاش انا، بصح même في ال dessin بانتي شغل ما عرف dessin تاعها par rapport les parties اللي قدامها ما عرف ما عجبنيش. انا ننصحكم تجرب ال un وال deux، هذيك على مسؤوليتي، لكن trois اللي يحب يجربها يجربها. Même انا معول نجربها رمضان هذا، معول نجرب Plants vs Zombies 3. نزيدو نروحو ل l'arcade، ال Neo Geo SNK Metal Slug مع les parties تاعها كامل. بكري كنا نخرجو من l'école، كي كنا نقراو normalement الوقت هذا كنا نخرجو ساعتين ونص نهبطو لل salle des jeux، كنا عقبو بها الوقت. الوقت هذا كنا salle des jeux تلعب ب500، مع كنا نفضوها ب500، كنا تحط 500 تعقب بها واحد الساعة ونص ولا. الوقت هذا كنا بزاف نفكرو الدراهم، تعرف لازم تحيل على والديك، روح تشري الخبز، تشري الحليب، تشري منه وتدي صرف تلمو وتروح تصرف 500 وتلعبها في الصالة. Les parties تاعها كامل ملاح. كاين هادي اللي نستناو فيها كوجي تخرج لنا في التليفون، ما فهمتش، je pense تلقى في la Chine وفي des régions خلاف، في الجزائر عاد ما تلقوهاش، حتى نلقاو لها حل ان شاء الله نزيدو نحطوها نعقبو بها الوقت. و bien sûr عندي les jeux ديما نعاودهم انا، واللي كيما نقولوا كل ما نكسب Game Boy ولا Nintendo handheld لازم نلعب ال partie تاعها اللي هي بوكيمون من الاولى وروح من red، ال bleu، jaune، ال cristal، وطلع حتى وين وصلنا تاع Nintendo DS ولا 3DS و même Switch. ال Switch عاد ما جربناهاش، حتى في ال programme ان شاء الله نزيدو نجربو تاع Switch، مازال غير تاع Switch. بوكيمون شغل كيما Zelda، jeu RPG تاع بكري، هي les combats ما يهموش تاعها، تهم كيما نقول فيها les codes، فيها les énigmes، فيها باش بلايص، فيها تحوس، حاجة jeu كيما نقولوا مليحة. Même انا عقبتهم الكل، عندي كل رمضان لازم نعاود نلعب واحد 3 ولا 4 parties تاعها، surtout كيما نقولوا نحطها في la PS Vita، surtout نلعب في la PS Vita اكثر نعقب بها الوقت. بوكيمون زيد ننصحكم اذا ما جربتيوهاش جربوها، تفكروا شوية حل comique. احنا لعبناها بكري وقت ال Game Boy ديك ب l'écran خضراء، لعبناها من قبل حتى ما يخرج l'animation، ومن بعد كي خرج l'animation ما زدنا حبيناها اكثر. ننصحكم les surtout les كيما نقولوا اللي حاب يرجع شوية l'époque تاع بكري وقت l'animation اللي تفرجنا سواء في سبيسون ولا في لارتينز ولا في الارضية، يلعب les parties الاولين اللي هم عندك ال red، ال blue، green، هادو نفس la version. عندك ال yellow كيف كيف بعد نفس la version، شي في الاخرين تخير انت بوكيمون تبدا به. في ال yellow تبدا بيكاتشو، انت تمشي ويمشي من وراك. ومن بعد كاين les parties الاخرين كريستال ودي عليها. تسمى اللي حاب يشوف تاع l'animation يلعب بواحد من les parties تاع red، blue، green هادو ولا yellow، يقدر يلعبها و خاطر ماشي l'histoire تاعها كيما l'animation. بعد هادو هما اللي كانت عندي اليوم في الليستا، les jeux اللي يعجبوني كنت نعاودهم في رمضان وتقدر تعاود بهم رمضان. و bien كاين بزاف les titres اللي تقدر تعاود بهم رمضان، surtout في ال open world. عندك bien sûr حنا نلاحظوا على les jeux اللي ما يقلقوش واللي نضاف، عندك Just Cause soit 1 ولا 2، عندك 3، 4، يا 4 parties تقدر تعقب بهم الوقت. عندك Sleeping Dogs، قاعد نسي نلقى، كاين Seigneur des Anneaux زاد ال mission، كاين Mad Max bien sûr خطانا من Rockstar ما دوروش سوالها. عندك في Battlefield زاد تقدر تعقب بهم الوقت. اما انا نحب les jeux stratégie، ال RPG، نحب jeux arcade، اسم اللي ما يقلقونيش ويكونوا bien يعقبوا الوقت، ما تلتهاش بالوقت خلا كيف قاعد يعدي. À peu près هذوما خفاف ظراف، حكيت لكم على شوية des titres، ما حكيتش على titres كامل، bien sûr impossible نقيس كلش. اذا كاش ما كان titre نسيناه ولا titre خلاف يعجبكم انتوما وحنا ما هضرناش عليه، تقدروا تخليونا في ال commentaire. ما تنساوش بعد مع ال commentaire تخليونا abonner و j'aime، وكما يقولوا ب l'anglais ring bell، هذه ال notification تخرج لكم. ورمضان بربي نحاولوا كل يومين ثلاثة نحطوا لكم فيديو يحكي على les jeux هكذا. هذا كان معنا بوكيمون ال titre الاخر. هذه الحلقة تاعنا تاع اليوم، وان شاء الله الحلقة الجاية ندير لكم unboxing، نسيو نفكوا الكراطون parce que غير اللي راح دار جديدة، ونسيو نشوفوا دار الكراطون تاعنا واش اللي عندنا فيه، quelques consoles rétro، quelques حوايج، نشوفوا نطلعوا مع بعض ونشوفوا واش اللي كاين. هكذا نشوفكم ان شاء الله في الحلقة الجاية. في امان الله وصحة بعد الفطور.